السلام عليكم ورحمة الله. أنا أتكلم اليوم عن الشخير، وهو عبارة عن صوت أجش أو خشن يتدفق عندما يتدفق الهواء عبر الأنسجة الرخوة في الحلق أثناء النوم. يؤدي إلى تضييق مجرى الهواء. يمكن أن يسبب اهتزاز الأنسجة، مما يؤدي إلى صوت الشخير. الشخير أمر واسع الانتشار، يعاني من حوالي ثلث البالغين، أكثر شيوعا عند الرجال من النساء. يصبح أكثر شيوعا، أكثر كمان شيوعا مع التقدم في السن والوزن. يكون الشخير مزعجا للشخص النائم وللشريك في النوم، يعني يمكن أن يكون الشخير مؤشرا على انقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم وباستراكة سليب أبنية، وهو أمر خطير يمكن أن يؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم، أمراض القلب والسكري، ومشاكل في الذاكرة. أسباب الشخير: يمكن أن تكون هناك بعض التشوهات في الوجه والفكين، زيادة في الوزن، الحساسية أو البرد، استهلاك الألكول، الناس اللي بيشربوا الألكول، الهرمونات التي تحدث أثناء الحمل أو انقطاع الطمس أو خلافه تصير من الشخير، أدوية مثل المهدئات أو مضادات الهستامين يمكن أن تؤدي إلى الشخير. أنواع الشخير نوعين: نوع أولي لا يرتبط بحالة طبية، والنوع الثانوي يرتبط بحالة طبية مثل انقطاع الانسداد، التنفس الانسدادي، ال OSA. يمكن أن يؤدي إلى أمراض خطيرة مثل ارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب والسكري ومشاكل في الذاكرة. يمكن أن يؤدي انقطاع التنفس المتكرر لمدة 10 ثواني أو أكثر من مرة في الليلة، مما يعطل النوم ويؤدي إلى أن الشخص يستيقظ من النوم وهو حاسس أنه تعبان وما نامش كفايته من النوم. علاج الشخير: الشخير يعالج إنقاذ الوزن وتجنب المشروبات الكحولية، علاج انسداد الأنف والحلق مثل الحساسية والبرد، استخدام جهاز التنفس الأنفي أو السيباب إذا لم ينفع باقي العلاجات. وطبعا يأتي العلاجات من ضمنها الصيام. الصيام يساعد في تقليل الشخير عن طريق فقدان الوزن، تقليل التهاب الحلق، تحسين وظيفة الجهاز التنفسي، ممكن مما يؤدي إلى بشكل كبير إلى التقليل من الشخير. الصيام لمدة 16 ساعة أو أكثر لمدة 8 أسابيع يقلل من الشخير لدى الأشخاص الذين يعانون من زيادة الوزن أو السمنة. الصيام الإسلامي يصوم المسلمون من الفجر إلى غروب الشمس، لا يسمح لهم بتناول الطعام والشراب والتدخين وممارسة الجنس. يمكن أن يؤدي الصيام الإسلامي إلى تقليل الشخير، وربما يصل إلى 50% من أن الناس ممكن يستفيدوا من الشخير، وبنسبة أقل للصائمين الصيام المتقطع. مقارنة بين الصيام الإسلامي والصيام المتقطع، بيكسب طبعا الصيام الإسلامي لأنه هو بيكون أشمل وأكثر سيطرة على الجسم وأكثر امتناعا عن الأشياء الأكل والشرب والجماع وكل الحاجات دي كلها.
ويحد من الشخير أيضا الصيام المتقطع الذي يصوم فيه الإنسان لمدة 16-18 ساعة، يشرب فيهم مية أو سوائل مش مسكرة. ننصح بالصيام المتقطع للذين لا يطيقون الصيام الإسلامي، وننصح بالصيام الإسلامي للذين يطيقونه لمدة يومين في الأسبوع، 3 أيام 4 5 لغاية كل يوم ما عدا الجمعة ممكن يصوم إنسان للعلاج من الشخير. نتمنى لكم نوما هادئا وأحلاما سعيدة وبعيدا عن الشخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور حسن الوراقي.